لما وصلت المدينة اللي اسمها توربان، هذه مدينة فيها نسبة عالية جدا من الإيجار، والبيوت فيها من طين، وهي أكثر مدينة ممكن شوية فيها شوية إشكاليات يعني، لدرجة إنه حتى مسكت على طول أول ما وصلت المدينة. لما جيت أبي أطلع من محطة القطار في مخرجين، مخرج للصيني ومخرج للصيني الإيغوري. الحياة هناك في تركستان عموما للشاب الإيغوري، لنفرض أنا قلت لك لما قلنا شاب إيغوري، صحيت من نومي عندي بطاقة هويتي، طلعت من البيت بطلع الدوام، وأنا طالع رحت المخبز بخلي فطور. عند المخبز في تشيك إن، ما تدخل المخبز، في سكيورتي واقف، تحط التشيك إن وبعدها تدخل. طلعت من المخبز رحت مثلا السوبر ماركت، تحط التشيك إن عشان تدخل السوبر ماركت، بعدها تروح الدوام تحط التشيك إن، تطلع من الدوام تسوي تشيك إن، تروح المطعم تسوي تشيك إن، تروح البازار تسوي تشيك إن، ترجع بيتكم خلاص. لنفرض إنه بعد خلنا نقول 5 شهور جو قالوا لي مثلا نبي نعرف خالد في 1/10/2018 وين كان. يطلع بريبورت كامل، صح من يوم الساعة كذا، وأفطر هنا، وراح هنا، وقابل أخوي هنا، يعرفون كل شيء سويته. هذا برنامج تشيك إن. المسلم الإيغوري يقدر يصلي في المسجد؟ إذا عمرك فوق 70 سنة. تحت 70 سنة ممنوع الآن. ممنوع أن يصلي. في بعض العواصم مسموح، في بعض المدن لا. الامرأة تقدر تتحجب؟ تتنقب؟ يتمردون على الحجاب بشكل عام ممنوع، لكن يحطون منديل. شفت النساء الأوروبيات قبل 20-30 سنة كيف كانت الأمرأة الروسية كيف كانت تتحجب، أو الأمرأة المسيحية كيف كانت تحط منديل مثلث كذا يغطي معظم شعرها، كذا هم يسوون. أو في تركستان إذا شافوك إنك أنت ما نزلت تغدت معهم، أوكي معناته إنك أنت صايم. ليش ما تأكل؟ أوكي أكيد إنك أنت صايم، تعال تهمة. إذا صايم إيش يسوون فيني؟ فيها معسكر اسمه معسكر إعادة التأهيل أو معسكر إعادة التثقيف. في واحد أعرفه قال إنه له ابن عم هناك في تركستان مختفي له 5 سنين، يقال إنه هو محبوس في المعسكر وما حد يدري عنه. الشخص هذا يقول لي أنا أجزم إنه هو متوفي، هو ميت قاعدين، أوكي بس يقول ما عنده دليل. أفضل منطقة في العالم فيها تقنية متقدمة بكاميرات المراقبة في تركستان الشرقية، تقنية تحديد الوجوه في تركستان الشرقية. اللي هو عندك تقنية ثانية اسمها الصوت، التقنية الصوتية. يعني تخيل من صوتك أقدر أحدد أنت فين في تركستان، صاحب الصوت هذا من وين. أوكي يجيبون لك الآن هو الآن هنا يمشي. أوكي صورتك صورة، ليش أنا كنت أتصور كثير؟ صورتك مثلا جاء عسكر صورك مثلا بجواله، رجع المركز بعد أسبوع بيشوف أنت وين، يحط الصور هذه في السيستم هذا يبحث عنك في كل تركستان، ترى هو هنا قاعد يمشي. لو إن أنا تركستان مثلا جاني شرطي قال لي جاني أمر يعني قال لي أنت مطلوب عليك إنك تعلمني مش قاعد يصير في بيتكم كل يوم. أوكي علمني من يصلي في بيتكم، علمني من يصوم في بيتكم. إذا أنت كلفت تساعد الحكومة بإعطاء معلومات جاسوس، لكن إعادة تعريف. إذا قلت خلاص أنا بصير جاسوس وأنا بعطيكم معلومات، واكتشفوا أنك أنت يعني ما سويت الشيء هذا، فأنت خائن. أنت خائن الحكومة الشيوعية. أنت وعدتنا تكون فرد مننا وتساعدنا في الحفاظ على الأمان في البلد، لكنك خنت. فمصيرك إعادة التأهيل أو القتل أو السجن أو الحرق أو أي كان. إذا رفضت قلت لا وأنت ساكن هناك، لنفرض أنت قاعد في كشغر في مدينة كشغر وأنت أحد أفراد الأسرة، جو قالوا لك تبيك تسوي كذا وكذا وكذا، قلت لا، اختفيت من الوجود. فعشان كذا الفرد يخاف في بيته، ما يدري يمكن أنا أخوي قاعد جسس عليه وهو مجبر إنه يحكي، فالواحد ما يقدر يسوي شيء. الهدف أنك أنت تمجد الحزب الشيوعي
فوق المساجد مكتوب عبارات باللغة الصينية وباللغة الإيغورية. كان مكتوب أؤمن بالصين، أؤمن بالحزب، أؤمن بالصين كحكومة صينية، وأؤمن بالحزب اللي هو الحزب الشيوعي. ويقولون لبعض الموظفين ترى ما هو الله اللي بيعطيك راتب عشان تصوم وتفي الدوام، أنا اللي بعطيك راتب. لكن بشكل عام المشكلة خلينا نقول هي أنا أظن أنها مشكلة سياسية أكثر من أنها مشكلة دينية. إذا أنت إيغوري لك معاملة خاصة، إذا أنت مش إيغوري لك معاملة ثانية، إذا أنت إيغوري تفتش، إذا أنت مش إيغوري ما تفتش، إذا حصل عندك محتوى إسلامي في الجوال رحت فيها. السلام عليكم ما تقدر تقولها؟ لا ما تقدر تقول. عارف من اللي قال لي ممنوع تقول السلام عليكم؟ كنت في توربان قبل لا أرجع، قبل لا أسافر منها خلاص، ماشي في حي قديم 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 قديم، يعني حتى منطقة تعتبر شبه عشوائية كل بيوتها من طين. لقيت أطفال صغار تركستانيين استانسوا علي ويتموا حولي وقاعدين يقولوا لي هلا وهلا وهلا، فقعدت أصورهم وأمزح معاهم. قبل لا أمشي قالوا لي رحمات. رحمات باللغة الإيغورية معناتها شكرا. فأنا لما سمعت رحمات قلت رحمات السلام عليكم. الأطفال أعمارهم 4 سنين 5 سنين أول ما قلت السلام عليكم كلهم نطوا فينا قالوا لا تقول السلام عليكم، حتى تكلم إنجليزي قالوا نو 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 نو. أنا استغربت قلت إيش فيه؟ قالوا لي لا تقول السلام عليكم، لما تطلع الشارع إذا سمعتك الشرطة تقول السلام عليكم سوالي كذا. واحد منهم إيش قال لي سوالي اوكي يعني ما قدر يعبرني، قال لي اسكت ولا الشرطة حتمسكك. انا طالعت اطفال، اصغر واحد ما وصل عمره 6 سنين لكن فيه وعي كافي وفاهمين الدنيا، ان هم فاهمين ان هم في بلد عندهم اشكاليات مع دينهم، عندهم اشكاليات لكنهم مستوعبين كل شيء، في وعي. انا عجبني الوعي اللي فيهم. لكن كمية المأساة اللي شفتها انك انت تخاف تسلم يا رجل.